هلا والله متابعين، شلونكم؟ ان شاء الله بخير ومرتاحين. رجعت لكم بفيديو جديد ومقطع جديد. طبعا اليوم مقطعنا خرافي خرافي عن PES Mobile. قبل لا نبدي بالفيديو، like واشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. ويلا خلينا نبدي، وصلونا 100,000 مشترك. زين شباب، ال PES جاها تحديث، تحديثها اسطوري. شوف، هاي نفسها كونامي، الكلمة تطلع لك اول ما تطب نفس الشي، بس الصورة مغيرينها مال ميسي. هو نفسه ميسي بس يعني مغيرينها، مسويلها موديل جديد. زين، هاي شوف، اللي ما محدثها خلي يحدثها. البارحة كانت ضغط عليها هواي، فما يقدر واحد يطب عليها، فاليوم سووا لها صيانة، تمت الصيانة، تقدر تطب لها. زين، نقلل الصوت لان يدوخ. اجتنا باكجات جديدة، هواي باكجات. خلينا نشوفكم الباكجات الجديدة اللي هن فني اليوم نزلن ويا شو اسمه التصليح. اليوم الصيانة نزل هذا ال package، شوفوا نزل. زين شباب، فبعد ايش نزل؟ package ميسي ونيمار ب1000 coins. زين، يعني دا يتخيل، شوف هسه هاي المدرب مشتري ب500 coins. زين، مشتري نفذ قال لي، وهذا ان شاء الله هم اشتري او ما اعرف بعد، يجوز اشحن واشتري package لميسي لو نيمار. والله ان اثنين اسطوريات. شوف، هذا package نيمار، عفوا ميسي، شوف قد لواعيب. زين، فميسي يصير 105، وهاي نفس هاي المدربين، قائمة المدربين، وال PES متغير بيها، يعني اشياء متغيرة بيها. زين، عندك التشكيلة. تقول حسابي راح يطير، لا، هاي تشكيلتي لا طارت ولا زايلين ولا لاعب. شوف هاي شلون صارت مال التخزين مال اللاعبين، شوف شلون صارت، تغيرت ولا الواعيب طلعوا لي. وهاي هنا الاحتياط نفسها ما تغيرت، ما تغيرت. هذا المدرب مالتي وهذا الفريق مالت العراق. زين، مسميه علوش الزعيم على اسمي. يلا الحبايب، اللي يريد حسابي ويريد يلعب وياي PES، هذا حسابي، هذا حسابي. اوقف ولا زحمة شوي. شوف، انا حاط صورة ميسي القديمة، بس هم غيروها، سووا لها تحديث. زين، فحلوة صارت. زين شباب، حلوة صارت. هاي اسمي بالانجليزي، اكتب علي حسين 118 يطلع لك. هاي حاط صورة ميسي وهذا حسابي. زين شباب، زين، اليوم راح نلعب مباراة، يعني نلعب مباراة بالذكاء اصطناعي. بارحة لعبت له ويا خصم، فزت عليه 2-1 يمكن، مدري 3-2، ما اعرف. خلينا نلعب ضد ذكاء اصطناعي. نلعب ضد هذا؟ لا لا لا، خلينا نلعب ضد هذا، يعطيك هدية، هدية نفتح package. زين، خلينا نلعب هاي، نطب لل package. شوف، سجل المباراة بعدنا ما داخل ولا شي. راح يدخلنا بذكاء اصطناعي، ذكاء اصطناعي. تقول ليش العراق ما موجود؟ مو هاي فعالية حبيبي. زين، هاي تشكيلتي، يلا اعطيها التالي. هاي تشكيلة بالفعالية، مو تشكيلتي الرئيسية. زين شباب، دوسوا like واشتراك. باع الاجواء، ايش كاتب لك؟ جو لطيف، يعني زين، يعني مو كلش مطر وماشي. الثلج شباب مشكلته ما يبين. الطابة لي، روح روح، تمريرة، سدد، ابلع. اول جول بالدقيقة رقم 1، جول. شوف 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 شوف، بالإعادة بالإعادة. شوف، باع، هدف هدف، يعني جول يخبل وخلي عندك وايس بوم. جت بالجول عدل. زين، اجت بالجول عدل. نطور احنا ان شاء الله بالتشكيلة. يلا روح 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 روح، جيب الطوبة لك، انطلق وسدد. الله، ثاني ثاني ثاني، الله، ثاني ثاني الجوال، الهدف الثاني الي في الجول. طقت بالعارضة طبت. شباب، ما ادري، يعني عنده حظ اني. وبوم، طقت بالعارضة وطبت الحساب جول. تقنية الفار نازلة، بس يعني ماكو اخطاء هالمرة. اريد اطيح لي لاعب ويصير خطأ، ولو حرة لو جزاء، ماكو، ما اقدر. فخلنا نروح. تسلل، تسلل، لا يا تسلل، حرة مو حرة شباب. ايه حرة، انه تبديل الرؤية، تبديل المراكز. انا مو شي بالحرة شباب، تبديل المراكز واخر حبيبي. انا مو شي بالحرة، يعني ما اقول بالحرة. شوف ما اقول، انا مو كلش. نصحوني شلون اسوي بالحرة، انا كلش ضعيف بالحرة. تدري حتى بالحقيقة اذا يعطونا كرة حرة ما ادبرها، تدري؟ انا مو شي بالطوبة، يعني بالبيسة عجبك شوي، بس بالحقيقة والله خطأ، تسلل، للي تسلل، تسلل. يلا روح، يلا يا معودين، يلا يلا سدد ولا وي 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 وي. لا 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 لا، تمرير يلا بعد احسن. وي ابلع ابلع، والله جت عارضة شباب، والله عارضة عارضة. يعني صح جت عارضة، بس جيتك بلاعب وبوم سددتها طببتها للجول. شوف شوف عارضة جتي، نفس اللاعب، نفس اللاعب سددها عارضة ورجع سددها وطبت، لان حارس طاح، يعني بعد ما يلحق يقوم يصدها، ما يلحق. زين شباب، فكتبوا لي ويا ما نلعب بعد، اسوي لكم مباريات مثلا برشلونة ضد الهلال، او اي يوم، اي شيء، اي فريق، الارجنتين ضد البرتغال، اي فريق. زين قولوا لي بيه بالتعليقات واني اسوي لكم اياها. لا حرامات ضايعة شباب، ضاعت دقيقة 19 ضاعت، حتى احنا مسجلين 3 اهداف. يلا ماشي زينة. الذكاء اصطناعي ما يقدر انه الذكاء اصطناعي، الذكاء اصطناعي كل سهل. لكن يوم ابن عمي نزل البيس يقول لي الذكاء اصطناعي صعب، قلت له صعب، قلت له اني باليوم الواحد او بالشوط الواحد اقول عليه 5 6 ذكاء اصطناعي. سهل الذكاء اصطناعي، يعطيك تدريبات معناتها الذكاء اصطناعي تتدرب عليه لان سهل، حتى يحضرك للخصم. هذا هدف رابع. ولا ابو الدقلوت، ابو الدقلوت يابا، هذا يقلب دقلوت. هلا هلا خطية، تندم حارسهم، هسه يقول ليش هيك صار بيا، ليش ليش. الجول شباب، شوف الجول، شوف طق اللاعب، انا جيت راوغته وبوم في منتصف الجبهة طبت بالجول. صار لنا 8 دقايق، يلا زينة نكمل على راحتنا ونستلم هدية. طبعا طلع لي package ميسي شباب، package ميسي، اللي هذا الهدف الخامس. طلع لي package ميسي اللي بمجاني، مو هذا، لا package ميسي هذا 91 هو 84 مدري ايش قد، طورته صار 91. بعد ان شاء الله هم اطوره واخليه اكثر. زين شباب، يلا هذا جول عدل. بالدوام شباب، اذا اجى العام الدراسي بعد تعرفون ما اقدر انشر، لان انا اول متوسط هاي السنة، فما اقدر، يعني موبايلي راح اقفله، ف ان شاء الله بالعطلة الجاية انشر لكم. بوم، هدف جميل، الله. الدقيقة 30 شباب، ليش الوقت يمشي على كيف بالبيس سريع؟ هذا الهدف السادس، مو؟ ايه الهدف السادس شباب، الهدف السادس، سادس لو السابع؟ لا السادس. يلا شباب خلنا نراوغ راوغ راوغ راوغ، جيب الطابلك، هاك او هاك، سدد. اوه لا، اوف شباب، خلنا نعطيكم طريقة. لو مفعلين هاي الميزة بالذكاء الاصطناعي تقدرون تقولون عليه، تدخل على اعدادات اللعب، تدخل على مساعد الذكي، تعطيه تشغيل، ما تعطيه ايقاف، تعطيه تشغيل، هنا تخرج. هاي انا بفعله، بس ليش يعني جت قريب على الجول؟ هو ذا قريب على الجول. شوف شوف شوف، لا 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 شباب، فكرت شباب انزل لكم مقطع مال اكلات او سلسلة مال اي شي، مال اكل، مال اي شي، اي شي. حتى لو فواكه، سلسلة الفواكه. لا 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 لا، جيب لك، جيب جيب، ابلع ابلع ابلع، روح سدد، بوم، في منتصف الجبهة. هدف سابع من المباراة، هدف جميل للغاية. يلا شباب، لايك واشتراك في الهدف السابع. والشوط الاول بعده ما خلصان شباب، الشوط الاول يخلص. ما اغير بالشوط الاول، اذا انتهى ما اغير، قبل ادخل تشكيلتي زينة. يعني هو ذكاء اصطناعي، مو تقول خصم حقيقي. اذا خصم حقيقي يطول الفيديو، لازم اقطعه وهواي هواي يصير الفيديو طويل وملل يصير. دهاك هذا الثامن، الثامن. وانا ابن عمي ابو العبيس عباس، تذكرونا بالبث بالتيك توك، يقول لي ذكاء اصطناعي صعب. دهاك هذا الهدف الثامن، الهدف الثامن على الذكاء الاصطناعي. ها ابو العبيس، الهدف الثامن على الذكاء الاصطناعي، يقول له صعب، يعني صعوبة بس اذا لك تقول عليه زين. فهو لواعي اريد اغيرهم، ما اعرف، انا قلت ما اغيرهم لان هو ذكاء اصطناعي، مو تقول شخص حقيقي. والله خلنا نوقف، سدد، اوه مساعد الذكي مفعل. الهدف التاسع بالدقيقة 46. شايف هيج، شايف هيج اللي دا يحصل، اللي دا يحصل عزيزي المشاهد. هل يعجبك مستواي او لا؟ قيمني من 10 بالتعليقات، واكتب لي على اي فريق العب ضده. يعني اكتب لي العب فريق كذا ضد فريق كذا، برتغال ضد الارجنتين، هيج هيج قل لي. انتهى الشوط الاول بتقدم علوش الزعيم 9-0، 9-0، 9-0. بعد تشكيلة الخصم، الليل تشكيلة هاي بربك. يلا ما نغير، ادخل ادخل حبيبي، احنا نريد بس نخلص الشوط زين. خلنا نخلص الشوط شباب. حدثتوا البيس، لا تربط حسابك ولا شيء، كله كذب ما ربط الحساب. هذا العاشر، الهدف العاشر. اقلب دقلات حبيبي واحتفل. شباب ما احب الاعادة، الاعادة تطول بالفيديو او الوقت زين. انتظرون ان شاء الله انزل لكم بعد هواي العاب شباب. يعني الفيديو اللي نشرت الفيديو على لا طلع لي بالبيس مال 2024 مو 25 تحديث جديد. نشرته وجاب هواي مشاهدات وتفاعلتوا ويا القناة، ونشرت فيديو ايضا محاكي الشاحنات هم تفاعلتوا. ليش نزل مشترك واحد؟ يعني كنت 420 هسه صار 419. ليش؟ ليش شباب ما عجبتكم قناتي؟ ما عجبتكم قناتي؟ انا قناتي هسه مو ابن عمي هو واخوه عندهم قناة على اليوتيوب اسمها يوميات جعفر وعبد الله، اشتركوا بقناتهم شباب. ها ينزلون محتواهم حلو وكوميدي وضحك، وياكلون اكلات موطة هيك شغلات زين. هذا الهدف ال 12. ها مو شو اسمه، بس انا اكبر منهم تدري، 416 للعفو 419. وولد عمي كنت 9 مشتركين عندهم، وصديقي قاسم هذا ملك الالعاب، كتبوه يطلع لكم، اشتركوا بقناته. صديقه قاسم اسمه ملك الالعاب، عنده 4 مشتركين يجوز. يعني انا اكبرهم هسه تدري، اكبرهم واكبرهم باليوتيوب، مو اكبرهم بالعمر، لا اكبرهم باليوتيوب. وصح انا اكبرهم بالعمر، بس صديقه قاسم نفس العمر انا وياه، لان هو راح للاول وانا رحت الاول زين. بس انا اكبر من ولد عمي باليوتيوب. اشتركوا بقناتهم شباب، نريد نوصلهم اكبر عدد مشتركين. يلا شباب خلينا نستمر بالمباراة. الهدف 13 والدقيقة 57. روح اعطي تمريرة وسدد، الله على الهدف. 14 هدف للآن، 14 هدف للآن. يعني متقدمين متقدمين، easy peasy يا عزيزي. علوش الزعيم لديكم لا خوف عليكم. شباب تقولون نخلص هالمباراة نلعب ضد خصم حقيقي او طول الفيديو، ما اعرف. الفيديو الجاي ان شاء الله شباب، الفيديو الجاي العب ضد خصم حقيقي. شو تقولون؟ اصور لكم فيديو بهاي الظهر او اي وقت، اصور لكم فيديو. ونلعب ضد خصم حقيقي. زين، نطول او جزء العب ويا ابن عمي بدون ما اتصل عليه او ما ادري شنو، ما يرضى اطلع صوتي، ما يرضى اطلع صوتي شباب. ما اعرف بعد يرضى ما يرضى. يلا شباب، روح اعطي الكرة، هات الكرة، هات الكرة. على قولة بنزيما، هل لك سر عند الله؟ هلا مدريد من قبل شايفينه شباب، ترجمينه بالعربي. سدد بالكرة الخطيرة، طلعت. صدق لي جمهور ماكو يا شباب، انا لاغي الجمهور، اللعبة سلسة تفكير يجيب العلاقة والتفسير. يلا شباب، روح روح. لا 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 لا، هنا سأسكت قليلا. كرة قبضة البعبع، الله، قبضة البعبع، قبضة البعبع أدت بالهدف 16، 16. شايف لكم واحد يتقول على الذكاء الاصطناعي؟ لا لا، 16 هدف للآن، إن شاء الله نجيب 17 و18 19 و20، لأن عندنا وقت هواي شباب. اليوم أجيب لكم 20، يعني أجيب لكم 20. إذا جبت 20 اليوم يعني أول مرة قبل 20 هدف، تدري؟ زين، أول مرة أنا أفوز هواي على الذكاء الاصطناعي. لا لا لا، ما تصير، ما تصير شباب. طقتها عوجة لو هي راحت هيج بالله. لا، طقتها عوجة، حرامات. خبر فززني من النوم لما قالوا مسافر، حرامات. لا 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 لا، ضاعت والله. لو ما ماخذها ومسددها كان هسه جبت جول. اوك، سدد قبضة البعبع. دقيقة 73 والهدف 17. زين، يلا يلا، عوف عوف العادة، عوف العادة، عوف العادة. خلينا نجيب 18 و19 وال20، يجوز نوصل 21 يا شباب، 21. اشتركوا بالقناة على مود نستمر وياكم حلقات PES Mobile. لا، ضاعت. عوف العادة حبيبي، عوف العادة. ركنية، ركنية، انا هم مو شي بالركنيات، مرات اقول ركن. لا، ركلة مرمى. زين شباب، ركلة مرمى. يلا، ما اريد حبيبي تجيب الطوبة، ما اريد، ما اريد. بلوني جيب 18 هدف. سين يا طويل العمر، سين، سين يا طويل العمر، سين. رونالدو يكتب التاريخ، رونالدو يكتب التاريخ بكرة القدم. شباب، تخليتوا عن ريال مدريد مو خوش. انا برشلونة وافتخر، لان ريال مدريد برشلونة بالصدارة، برشلونة تسجل هدفان وريال مدريد تحت القدمان، واحلى 19 هدف للمتابعين. الهدف 19 شباب، اقلب اقلب دقلات، احتفل. خلنا نجيب 20، خلنا نجيب 20. يلا، عوف العادة، خلنا نجيب 20، 20، 20، 20. دقيقة ايش قد؟ 79. ولا الوقت قايم يتأخر شباب، يعني ما ادري ليش بال PES قايم يتأخر الوقت، بيتأخر شوية. 19، جيب 20، جيب 20، الهدف 20. تحية للمتابعين. ايه، سدد. لا شباب، لا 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 لا، اريد 20، اريد 20، اريد 20 شباب. هسه لو صارت الهدايا، اذا تقول هدف واحد يعطونك هدية، لا لا لا، ها، اذا تقول هدفين يعطونك هديتين. ابلع 20، جول 20 بال90، هدف 20 بال90. زين، اذا قولت 20 جول يعطونك 20 هدية، هيك تصير شباب. شنو رايكم؟ والله تصير ال PES حلوة، تصير ال PES حلوة. انت تقدر تشحن من الرصيد واسمه تشتري باكجات. تسلل، تسلل. لا، تجيب 21. لا، هسه اكو متابعين يشوفوني ينضغطون، وش عجب جواب 20 جول؟ عين الحاسود بيها عود، عين الحاسود بيها عود. قولوا ما شاء الله شباب، قولوا ما شاء الله، صلوا على محمد وآل محمد، قولوا ما شاء الله. اللي ما يصلي على محمد وآل محمد يروح للنار. بوم. سجلنا التاريخ. سين يا طويل العمر، سين، سجلنا التاريخ. يلا شباب، 20 هدف مقابل 0. زين، 20 vs 0. يلا استلمنا هاي، راح يعطينا الهدية. بوم، بابا الى البريد. يلا رجعنا من البداية وخلنا نروح نفتح package. هذا ال package شباب اذا فتحته بحظ المتابعين. خلنا نروح نستلم الهدية، منور الهدية. يلا يلا خالي، ادخل العقد. هذا بحظ المتابعين. وين ال package؟ اوه، هم هذا شباب، والله كرهه هذا ال package، اكرهه شباب، اكرهه. يطلع لي لاعب ما يشونه. تعال طاوره. يلا بحظ المتابعين. اوه اوه، والله عم حظكم اسطوري، والله عاش حظ المتابعين، اسطوري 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 حظ المتابعين شباب. منهو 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 منهو؟ اوه، 81. ما اعرف انا اسماء المتابعين، اسماء اللاعبين مو كلش انا بيهم. زين، هذول اللواعب مال الباكجات. شوفوا هذا ال package شباب الاخضر، هذا تفتح منه يطلع لك لاعب اسطورة، ما بي سبعينات، شوف كله تسعينات. شوف انا عجبني يا عجبني هذا بال96 الماني، الماني هو ايه يمكن. يلا شباب، فطلع عنا package اسطوري، الملعب ملون على حظ المتابعين. والله حظ المتابعين اسطوري اسطوري اسطوري، يعني حظ المتابعين اسطوري للغاية للغاية اسطوري. شباب شنو هالعلامة الصفرة تطلع لي بالمتجر؟ انا لا موصي شي بالمتجر، لا مشتري شي، يعني ما اعرف شنو هاي العلامة تطلع لي بالمتجر. تشكيلتنا الجميلة شباب متابعين، تشكيلتنا الجميلة. ولا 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 واحد تشكيلة. هاي شنو هاي؟ هاي يتطور شباب، والله خلنا نطوره بلكت يتطور ولا بي تطويره، والله يعني نص تطويره قد يصير. بعدنا ما بطوره كلش. 12 نقطة تجي، والله يتطور زين. 87. يلا مشيها حبيب مشيها. زين انت ليش ما تتطور؟ انت طلعت لي انت بال package الاسطوري ما يتطور شباب، ليش ما ادري. كتبوا لي شباب ليش، شنو السبب ما يتطور؟ اذا اريد اطوره ما يتطور، كتبوا لي السبب بالتعليقات. انا اريد اطوره لاعب محترم. باع من منور، باع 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 ليفاندوسكي، ليفاندوسكي. والله يصير هنا، والله ما يصير. رجع رجع، اكو واحد منور هنا اسطوري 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 شباب، لاحظتوه؟ ليونيل ميسي منور حبيبي منور. والله يتطور بتطويره. لا هذا شباب package ميسي طلع لكم، لازم يعطوكم هدية ويطلع لكم ميسي. زين هاي تفاصيل اللاعب، هو ميسي. ولا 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 والله لاعب اسطوري ميسي. طاقاته، قوة التحمل ايه زينة 74، التسارع 82 82 زينة. عندنا مارتينيز، عندنا ميسي، هاي بطاقة هم إله اسم ميسي، بس اللي هو بعرفهم تشكيلته ما أعرف بعد. عندك هنا الدون منور، الدون حبيبي الدون. شو اسمه هذا؟ هذا شباب نسيته، كريسبان منور حبيبي كريسبان، انساه. نايمار منور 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 والله. نيمار نايمار مو نيمار، نيمار والله ساعدتني بأهداف، يعني ضد خصم، يعني زين زين بالاهداف. نايمار زين اسطوري. عندك هالاند، يعني والله هالاند منور الملعب، بس ينزل يخبط اللواعيب خبط شباب، خبط خبط خبط، ما شاء الله عليك. كيليان مبابي يعني قولنا كم جول، بس لاعب اسطوري، طورته صار 100. زين. هذا مدربنا الجميل، يساعدك مدربنا. عندك هجمة مرتدة سريعة والكرات العرضية، نخليها على الكرات العرضية نفس الشي. تشكيلتنا قوتها جماعية 3073، ان شاء الله تصير 100 اكثر اكثر. طورها. هذا الحارس مالتنا برتغالي، شوفوا برتغالي كي جي دلوجت من شو اسمه. المهم هذا الدفاع، هذا شباب طلع لي بيس 2024. هذا هم بيس 2024، هم طلع لي بيس 2024. العراق فريقنا. هاي تشكيلتي المعتمدة، يعني ما بيها تغييرات ولا تقول طاير حساب ولا شي. زين هذول اصدقائي، عندي 27 صديق. شوف هذول نشيطين. هذا ابن عمي، والله ابن عمي مخلي صورة ميسي. هذا انا والله خليني اشوف تشكيلتك ابن عمي. والله بواحد تشكيلة ميسي 101، مطورة مطورة. ايه مدربة قوي فمطورة. ايه هذا الحارس مالته مسوي تشكيلة جديدة يجوز. هذول اصدقائي. هذا ابن عمي عبد الله، هذا اول واحد. جعفر، وين جعفر؟ يريد يلعب ويا جعفر. وين حساب جعفر؟ جعفر، جعفر وين حسابك؟ جعفر ابو الغيرة، وين جعفر شباب؟ جعفر وين؟ تيهته، يجوز بغير صورته، ما اعرف. جعفر ما ادري وينه. زين شباب، احب اقول لكم هنا وصلنا لختام الفيديو. ان شاء الله رب الفيديو عجبكم، لايك واشتراك على المقطع، وان شاء الله ننزل لكم حلقة ثانية نلعب ضد خصم حقيقي اسطوري اسطوري. كان وياكم علوش العراقي من قناتي على اليوتيوب بيس 2025. جميلة جميلة، وشكر جزيل وشكر شكر شكر جميل وتقدير لشركة كونامي على هذا التطوير واللاعبين والتشكيلات والتطوير والتحديث واليوم التسطيح اللي سويتوه له. شكر جميل من القلب، شكر جزيل من القلب. أشكركم على كل عمل قدمتوه شركة كونامي. نحن وصلنا لختام الفيديو، إن شاء الله يا رب الفيديو عجبكم، لايك واشتراك على المقطع. إن شاء الله صار لكم حلقة ثانية نلعب ضد خصم حقيقي. في أمان الله.